ضروري تجربوا هاد الوصفة، كتجي معلكه ولذيذه بزاف بطريقة بسيطة جدا. نتمنى انكم تجربوها. غنحتاجوا البصله مقطعه رقيقه، نضيف ليها الملح وزيت الزيتون ونشحرهم شوية. عاد غنضيف الفلفله حتى هي مقطعه رقيق حتى يدبالوا شوية. عاد غنضيف ليهم الكفتة الا تواجدت بطبيعة الحال، والتوابل سكينجبير، بزار، زعفران، ونخلطهم. ونضيف كذلك زلافه ديال الطماطم بعد ما طحنتها وصفيتها، وزلافه ديال الماء، وزلافه ديال المقارونيه اولا les pâtes اذا كما كان النوع ديالها. ونضيف لهم حتى تقرب طيب، عاد نضيف لها شوية الربيع، ونبقى في كل مرة نحرك حتى طيب. ولا احتاجت الماء نقدر ندير شوية سخون. اذا كتجي هائلة ومعلكه وبصحه والراحة.